قال حدثنا إسماعيل بن عبد الله قال حدثني مالك عن زيد بن أسلم عن أبيه قال خرجت مع عمر بن الخطاب إلى السوق فلحق عمر امرأة شابة فقال لي أمير المؤمنين هلك زوجي وترك سبية صغارا والله ما يخرجون قراعا ولا له درهم ولا ضرعا وخشيت أن تأكلهم الله وأنا بنت خفاف بن apa kita hadis itu berarti? Itu apa teman? Apa kita? Malik dari Islam nakal gay. An Abi Hira تبلانا nakal gay Islam deh. Ada Umar Maulana. وهو تمثال عمر بن الخطاب نبازات. سمعت سبب نملحقك بعمر بس يوقظت معنا. ملحقة هذا كذا لمن ولا. ملحقة والفصيح وأواتي والقيام إلى المؤمنين. فقالت فقالوا يا أمير المؤمنين هلك زوجي لما قام بالشبه نمر خيار أخذ دون فصيحة وكيل وترك سبية صغارا ولم يكن يريد يتيمانا ولا يقسم فالله ما ينتجون قراعا لنخري قراع لها قراع بيجن تساوي لخبير وخا لخبير وخا لخبير اشتنا يعني نقرأ وخا متكئ تساوي لخبير وخا كمنظور بأمن اشتا ولا لهم زرع لفصل اشتا ولا ضرع لغلات اشتا سمعتم إذا اسمك اشتا نتيجة تجفيوسكي وخشيت يريكم أن تأكل ممت ضبع تضبع بيخري ضبع مراد قاد سالدا أغد مضبع المصطلح كذين مراد أحد بيرها ملك وأنا بنت خباب أولاد خباب بن إماء الفاري لوريما قد شهد أبي كما قال خفاف شهد الحديبية سند النبي عليه السلام ده مناسبة دباش مناسبة دباش ده خفاف ده الحديبية کی شریک थे وخفر معها عمر وسلوا دريدا ولم يمضوا تجاوزتهن ثم قال مرحبا بنسب قريب يا فرشتہ کی وسر شریک او یا نسب ایمان مولا تقبل مقرر نزدې ایمانی نسب کې ثم صرف عمر راوغل الى بعيد يقوت البهير المسدود وهي معنا قوي چې پشا پیټ وړي کله مربوط پکور کې تاړو فحمل عليه غرارتين دو بوجه په واچول يوم بوجه يوم يوم القا ملكهما قرانا وحمل بينهما نفقة او تدوار بوجه فمنس کې بل بنا فقوسيات کې خودل ثم ناول ولكذا اخذ خذل بخطوه من سرد القرينه ذا اخباركم توهم مستا ثم قال يا عمر اختاريه بولا الى اختاريه مكه پڑی مسا ولا يفني دابا ختم شوی نبی حتى ياتيكم الله بخير ماذا لو بيت المال كيولي خير مقدر مستقل بتاعنا فقال يوصل يا امير المؤمنين اكثرت لها مال ولا اكثرت لها مالا قال عمر سكرتك امك مرضى من كل شيء مرضى والدتك تمشي والله قسم بالله اني على اراد وينم وسوينم مانگر میں پستر ہو کے دری بلا اور دری رو قد حاصر حسنا زمانا یو زمانہ کی دو پر یو قلا محاصرہ کرے او فقط تحاول دو پر قلا پتہ کرے وا ثم اصبحنا مصبا کے داخل کو نستطيع من غنیمت کے حاصلہ و حفیظ دوڑ پڑے گی اگر دوڑ حساب او اگر ټول رہے دوارو حساب په قلا کې حاصله ولا د دوی کې دا او ټول له پکې ورپا دا داسې پلان دا داسې تر ویرا دا نو بس مناسبت دا به دا کړه چې د دې پلان په حدیبیه کې شریکو هغه غزا وکړي په تکړه وکړه قلا راځي ساکت دي ورپسې شا وبه قال حدثني محمد بن رافع قال حدثنا شبابة بن الصوار ابو عمرو البصري قال حدثنا شعبة عن سعيد بن المسيب عن أبيه رضي الله عنه وعنهم قال لقد رأيت سعيد بن المسيب دبلان المسيب قال لقد رأيت الشجرة ثم أتيتها بعد فلم أعرفها قال محمود ثم أمسكتها بعد وسعيد بن المسيب دبلان المسيب تابعين أوي كما لا أقول لي دليوا يا رب ولد يا من بجندلا دمرا خلقوني بكبيرون أيرا شوا قال محمود ثم أنتيت قالوا ثم يرجع نشابا وبه قال حدثنا محمود قال حدثنا عبيد الله عن إسرائيل عن طارق بن عبد الرحمن قال إن له حاجا فمررت بقوم
كونتم كنتم في قوم يصلون قلت ما هذا المسجد؟ مسجد مختلفنا لما انزل تحسب يا خالد الدراجه مدينه مسلم بيقالوا هذه الشجره اي موضع الشجره كم ذلك حيث مكان بيعكر النبي عليه السلام صحابه بيعكر الرضوان قال سعيد بن مسيد فاخبرته وقال حدثني النبي وذكر كثير وتمام ده سعيد تابعي لقارئ صحابي قارئ سعيد صحابي لما قال كده انه كان في من بايع رسول الله تحت الشجره او قال فلاموي فلما خرجنا من العام المقبل يعني انتقل قوته نسقيناها فلم نقدر عليها سعيد ويجي اصحاب البيغمبر لما لم يعملوها كنت لاكون معلومه وعلمتموها انتم وقعتم معلومه فانتم اعلم تاسو کوئی صحابه نه دي کوئی لما قال صحابي دي بيان دي لا دي بيان نه يره او تاسو معلومه بهر کې کو لازم نه چې یو کس تغیر ټول نه دی ودا حضرت عمر بیا والا دا معلومه وکړه او صحابه معلومه دا بس انشاء وبه قال حدثنا موسى قال حدثنا ابو عوانة قال حدثنا طارق عن سعيد بن المسيب عن ابيه رضي الله عنه وعنهم انه كان ممن بايع تحت الشجره فرجعنا اليه فلما المقبل فعميت علينا وبه قال حدثنا وبه قال حدثنا قبيصة قال حدثنا سفيان عن طارق ذكرت عند سعيد بن المسيب شجرة فضحك فقال أخبرني أبي وكان شهدها وبه قال وبه قال حدثنا آدم بن أبي إياس قال حدثنا شعبة عن عمرو بن مرة عن عمرو بن مرة قال سمعت عبد الله بن أبي أوفى رضي الله عنهما وعنهم وكان من أصحاب الشجرة أصحاب إضافة ذاتنا ملابسة أصحاب الشجرة أصحاب بايعوا النبي صلى الله عليه وسلم تحت الشجرة قال كان النبي يوباوي مناسبة له النبي عليه السلام لو يقوم لا تلوك بصدقاء دعاء يقول اللهم صل عليه فأتاه أبي بصدقته صدقة قبل قوم صدقة فقال اللهم صل على آل أبي أوفى شبه وبه قال حدثنا إسماعيل وعن أخيه عن سليمان عن عمرو بن يحيى عن عباد بن تميم رضي الله عنه وعنه قال لما كان يوم الحرة ذات المدينة خلق يزيد بيعت كله وببغاوته بيعت عبد الملك بن مروان غيره وببغاوته او يزيد بمقابله كده عبد الله بن حنظله سر بيعته عبد الله بن حنظله في جنة هذا غسيل الملائكه الى رزويه نحدثه لما كان يوم الحرة ويزيد حمله وروح مدينه هذا مدينه نفر سانجستان وذوي حرة باقي مضبوط جنب وشو نصيبت ولا أهل مدينة بكيدان صحابة بكيدان أو جمعة के बाद नबी लेके मस्जिद नबवी में बंद हो ताकि वक्त वरना तक बयान को अब्दुल्लाह इब्न अब्दुल्लाह فقال ابن زيد يوم صحابي خا عبد الله ابن زيد هذا كما يقول صحابي يا عبد الله ابن زيد ابن عاصم يا خذونا على ما على اي شيء بس بيعك ابن حنظله خلق صار قيل على الموت يبقى جديد مقابله كذا وجنه وتسال بيعك نقود دوباره قال لا يبايع على ذلك احدا احسن من السلام ويجب ولد في غنبر سر بيعك كافران مقابله او ذا بيعك مسلمان سر مسلمان مقابله وكان شهيدا معه الحديبيه وذا عبد الله كذي ذا عبد الله بن زيد بن عاصم وحديبيه شريك ذي مناسبه تبع شباب وبه قال حدثنا يحيى بن يعلى المحاربي قال حدثني ابي قال حدثنا اياس بن سلمة بن الاكبر قال حدثني ابي رضي الله عنه وعنهم وكان من اصحاب الشجره كنا نصلي مع النبي صلى الله عليه وسلم جمعه ثم ننصرف وليس للحكام الظل يا ولا أبدينه أو تديوانين بصورنا وكم صوري أنا صوري بليغا مطلق وحكري جو تدول فيه تمر صوري كبندا فتسملي وصوري ونيس كبير صوري نخلق وتسملي جلك صوري نقيد الطورة دي لك صوري تسرادي
tahu ډېر سورې به لږ نو ما تاسو ته په مدینه منوره کې بعضې حالاتو کې په بعضې ورځو کې خو مولانا صاحب هغه خط استوا وخت کې به پیروزوار اړوونه ورپسې شه مولانا صاحب. وبه قال حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا حاتم عن يزيد عن اصحاب الشجره مناسبه دبر عن يزيد بن ابي عبيد قال قلت لسلمة بن الاكوع على اي شيء بايعتم رسول الله صلى الله عليه وسلم يوم الحديبيه قال على الموت. قال وسؤال كوا وما يوم ذلك الذي عمر كان بيعت كړي بل ذلك الذي عمر كان نه دی کړي مطلب تطبیق وکم کیا د بارا لفظ موت استعمال کړي اذا بوجه کو د کافر مقابله کې تطبیق او کیا موت نه جهاد باندې بیا یو مطلب او یادا چې لفظ د موت نو یو کوئی عمر نه دی چې لفظ د موت نو او مفعول کوئی عمر نو مفعول د عمر کو چې تطبیق وبه قال حدثني احمد بن اشعث قال حدثنا محمد بن فضيل عن العطاء بن المسيب عن ابيه قال لقيت البراء بن عازب رضي الله عنه وما يكتب لك قال لكجالي احبت صحبت الحضور پاک سره کړي او آیات او تاسو مناسبت فقال يا ابن اخي انك لا تدري ما احدثنا بعده اذا حضور پاک او وفات په څه عمل کړي بدعتنا سم کړي دا خبره تواضع وایي. وبه قال حدثنا اسحاق قال حدثنا يحيى بن صالح قال حدثنا معاويه وابن سلام عن يحيى عن ابي قلابه ان ثابت بن الضحاك اخبره انه بايع النبي صلى الله عليه وسلم تحت الشجره. وبه قال حدثني احمد بن اسحاق قال حدثنا عثمان بن عمر قال اخبرنا شعبه عن قتاده عن انس بن مالك رضي الله عنه انا فتحنا لك فتحا مبينا. قال الحديبية سفرت فرسول كراية نازل جبل شابا قال الحديبية قال أصحابه هنيئا مريئا. أصحابه حضور پاک تهوي أصحابه حضور پاک کیا تهوي هنيئا مريئا لك يا رسول الله. الله رسول تعالى خبر جنة هنيئا مبارك پاک مريئا مور جن تهوي فمانا نمسل إنا فتحنا لك خطاب قطعه ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر قال فلا هنيئا مريئا هنيئا مبارك بعد جسرة الله بخليل مور جندي وما لنا فأنزل الله ليدخل المؤمنين والمؤمنات جنات تحذيبكم مقامنا ذلك قال شوف فقدمت الكوبة فحدثت به كله وعن قتادة ماذا قتادة نقله يا غدا نسوي لكن وأبصر فذكرت له قتادة بلا حديث جزاء ما تبيني أغلبك إما فتحنا لك أبدا أنس نوريد او دا هنيئا مريئا د اکرام نه سبا اذا قطعه سو استادان دي دعا یو انس بن څوک دي اکرام هو تابعي دي بیا نو مرسل شو ورپسې جا. وبه قال حدثنا عبد الله بن محمد قال حدثنا ابو عامر قال حدثنا اسرائيل عن مندأ بن ظاهر الاسلمي عن ابيه رضي الله عنه وكان ممن شهد الشجره قال اني لاوقد تحت القدور بلحوم الحمر ان نادى منادي خیبر کی مناسبت کیا اور جدی بچے تحت الشجره بیعت کیو ما پور بلولا ذ کنوے پر لحوم الحمر اواز المنادي نجاب بالحري النبي سامي الحاكم عن لحوم الحمر الاهليه کیا بولے عن مزعل عن رجل منهم من اصحاب الشجره اسمه ده مناسبت تبع مزعل قال گئی عن رجل منهم الک مزعل صوتي ما كده شو قال سند اغري يا عبد الله ابن محمد قال حدثنا ابو عامر قال حدثنا عن مزعل وقت مزعل قال كاو تجانا دبلارنا وصار رجل منهم من اصحاب الشجره يا غفار ابن ده مناسبت وقال اشتبه لدي عثمان پر بیمار ہوا کنڈے ہوجیدہ مجھے سجدہ بے کول جعلت تحت رکبته وسادة مجھے جاپو ہوگی جو کنڈے دمانا جا کر دیکھ دی مجھے خوضی تھی وخیر مناسبت دا لدغ طریق وحبان دام دا اصحاب دا شجرین نشابہ. وبه قال حدثني محمد بن بشار قال حدثنا ابن ابي عدي عن شعبة عن يحيى بن سعيد عن بشير بن يسار عن سويد بن النعمان وكان من اصحاب الشجرة. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم واصحابه اوتوا بسويق فراقوه تابعه معاذ عن شعبة ولا ابوه وفده واجب لكل مناسبة أخرج من أصحاب الشجرة. وبه قال حدثنا محمد بن حاتم بن بديع قال حدثنا شعبان عن شعبة عن أبي جبلة قال سألت عائد بن عمرو وكان من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم. عائد بن
ينقذون صوت ده لازم يجعل بطول ما تقدر بيتروح يلا كبار سيد المدابير وجاهر بجي بابا سيد تهجد لا ويوم ركعت بيوم ويدري آخر يودار ماذا سرور نبي ترمات نبي أبي تهجد كل آخر كي بيجي إذا بنام دور بيتر تبي أجي بدأ كده إمام كده خوب تلي يوم بس كلا جوال كان خوب نبض ده سكالي تبدأ أبو رفاق متصبي أبدأت من أوله ده عيد وتوي إذا أبدأت من أوله فلا توتر من آخره فهو الأصل أول كلمة تلو أغينا قد مكوا وذكرك التهجد فكان خبر الأصل والمسيح شجاعة وبه قال حدثني عبد الله بن يوسف تبارك الله فتح به خبر